يا هلا والله ومرحبا بكم، اخباركم؟ انتم طيبين؟ صلى على الحبيب قلب قلب. فالامس نزلتكم مقطع عن 5 royal pass، وما وصل المقطع لين 100 like ولا وصل 50 مشترك. فارجعوا للمقطع، اللي ما شاهد المقطع اشترك من هذا المقطع او المقطع هذاك، راح انزل برضو تحت في ال description، مدري ايش اسمه. المهم حطنا like واشتراك و subscribe واشترك بالقناة اذا انت مشترك، وعلشان اذا انت اشتركت وفعل الجرس عندي، واكتب التعليقات تام او اي شيء يعجبك يا قلبي، وراح اسحب عليه 5 royal pass. اي والله راح اشحن 5 royal pass للمتابعين مثل ما انتم شايفين. فانتم خلاص من بعد الله انتم اهلي وربعي وكل شيء. فحطنا like واشتراك، ويلا حبيب القلب، وطارح لكم كود اقوى حساسية في اخر فيديو. خلاص وصلنا عند الحساسية، هذه هي الحساسية قلبي. فلا تنسى ما تكتب لي ايش رايك في الحساسيات اللي اسويها، وعلى اي سلاح تبغون مثل AKM، M7، جروزة، اي سلاح تبغون اثبته لكم او اعدلوا عليه فكلموني. فكان اخوكم شيبون من اليمن، يلا السلام.